الهند بلد اللي ما كيركزش على الكرة، ولكن وقع فيه حدث اللي قلب عقول الملايين. ميسي ماشي غير جا الهند باش غير يلعب الكرة، جا بعد ما وقعت أحداث كبيرة. المناظرة اللي وقعت بين جافيد أختار والشيخ شمائل الندوي اللي غيرات بزاف ديال الأفكار ديال الشباب. اللي تبع المناظرة بدا يفكر ويسول على المعنى ديال حياته وأخلاقه، وكثير من الشباب ولاو يشوفوا الإسلام بطريقة جديدة. الشيخ شمائل الندوي هضر بلا صراخ بلا تعصب، وهادشي اللي خلى تأثيره واضح ومباشر على الشباب. المجية ديال ميسي كانت محسوبة، ركز عليه الإعلام باش يلهي الشباب على المناظرة. حتى الطقوس اللي دارها بحال عبادة الأصنام، واش ميسي هندوسي، كل شي داروه محسوب باش يبعدوا الشباب على الحقيقة. حتى شاروخان الممثل العالمي والمسلم بان مقلق من جهة ميسي، لأنه عارف أن المجية ديالو وراها مخطط كبير. باختصار، المناظرة كانت الشرارة الحقيقية لتغيير أفكار الشباب الهندي، إلا أن الإعلام حاول يشتت الانتباه ديالهم، ولكن اللي باغي يعرف الحقيقة غادي يعرفها. كل حدث، كل نقاش صغير يمكن أنه يبدل عقول ويأثر في الملايين.